السلام عليكم. هل سبق وحسيت يوم من الأيام يا ريت الأرض تبلعك لأن بنتك أو ولدك أو أخوك أو أختك الصغيرة شاهدت مقطع هابط منحط وأنت أو أنت مشلولين تماما؟ هل شعرتم أن هذا قد يكون خطر على أسرتكم ومجتمعكم وأن التمادي فيه قد يكون له ضريبة كبيرة؟ هل راودكم شعور قوي بوضع حد لهذا الانحطاط واللامبالاة؟ هل ما زال هذا الضمير الحي يوجعكم ويلاحقكم؟ تعالوا اليوم لنتعرف على هذه الظاهرة ونعلم من وراءها ونتعلم كيف نتصدى لهم ونتفنن في محاصرتهم ونجعلهم عبرة للآخرين. اسمعوا لهذا القانون ماذا يقول: لا يخضع أي فرد في ممارسة حقوقه وحرياته إلا للقيود التي يقررها القانون، وحصرا منها ضمان الاعتراف الواجب بحقوق وحريات الآخرين واحترامها والوفاء بالعادل من مقتضيات الفضيلة والنظام العام إلى آخره. هذا القانون من أين هو صادر؟ من بلاد الواقواق؟ طبعا لا. من الهنولولو؟ طبعا لا. إنه صادر يا قوم من هيئة الأمم المتحدة تحديدا، والتي اجتمعت كل أعلام الدول المتحضرة والنامية والمتخلفة لتقوم بالتوقيع عليه وتطبيقه على شعوبها، لأن الإنسان وكرامته هي الأول. إذن مناط الحفاظ على حقوق الإنسان في النظام العالمي وضمانه هو أن الاعتداء على حقوقه يعتبر انتهاكا وأذية وضررا، وهذا بحد ذاته يخرجنا حتى من الجدل السفسطائي حول الضرر وما هل يعتد به لو وقع على الآخرين أو لا بناء على الفلسفة الكانطية ونحوها. طيب، هل السفور والهبوط والانحلال الأخلاقي يعد انتهاكا لحقوق الآخرين وحرياتهم؟ أم هي الحرية تطورت وما كان عيبا بالأمس وانتهاكا للفضيلة لم يعد عيبا اليوم؟ وعلينا أن نجاري المجتمعات المتقدمة والدول المتحضرة والتي انكشفت معالم حضارتها ونبلها الأخلاقي مؤخرا في أزمة كورونا مثلا. إخواني وأخواتي، لننتبه، حرية التعبير في القانون ليست مطلقة بدون قيود. كل مجتمع له قيمه، مبادئه، فضائله، حضارته، حقوقه التي تختلف عن مجتمع آخر. متى اصطدمت حرية التعبير بحقوق ذلك المجتمع انقلبت على صاحبها بقوة القانون، وأصبح من حق المجتمع أن يقتص منه كحق عام أولا وكحق خاص للمتضررين وتعويضهم ثانيا. امتلاكك اليوم لسيارة فراري لا يعطيك الحق في أن تطلق القوة الجامحة لها في شارع مزدحم تصدم هذا وتقتل ذاك ظنا منك أن الناس معجبة بك وبشكلك. بالعكس، ستجرم على كل خطأ مادي ومعنوي أذيت به الآخرين، ولن يشفع لك لون دم الغزال أو إعجاب الناس بها. أنت ملزم بالتعويض المناسب حتى لمن قمت بترويعه وأذيته. هذا هو القانون، لا نلف ولا ندور. مثله تماما دعاة الإباحية والسقوط الأخلاقي، حججهم حرية، ما يطلبه المشاهدون، خالف تعرف، أي شعار. صناع المحتوى عنهم أتكلم، الإعلاميون، الصحفيون، المذيعون، الكتاب، في الميديا، في السوشيال ميديا إلى آخره. وصل بنا الحال الآن لدعوات ممارسة الرذيلة والفجور ونشرها على العلن للأسف. مثلهم تماما كذلك من يدعو ليل نهار ولا يزالون إلى التمرد على أخلاق المجتمع، كسر كافة القيود، ابتكار طرق جديدة لنشر الأفكار الهدامة، المثلية، العلاقات الجماعية، المواعدة، التعري، التفنن في كسر الممنوع. ولماذا؟ أهداف أيديولوجية، سيكولوجية، اقتصادية. كلهم في نهاية المطاف نراهم قد وقعوا في فخ الاستغلال العاطفي والجنسي لجمهورهم وللشعوب، وارتكبوا بذلك أعظم جرائم في التاريخ من حيث دروا أو لم يدروا. خطورة وجسامة جرائم الاستغلال والإغواء الجنسي الممنهج والهابط عبر الميديا والسوشيال ميديا، مثل مقاطع التحرش الجنسي، الإيحاءات الجنسية التي يخرج علينا بها بعض المشاهير، القصص الداعرة، الروايات الماجنة،
فضائح العلاقات الشخصية والزوجية التي تهدف إلى إثارة الغرائز الجنسية والدفع بالمجتمع والأطفال والمراهقين نحو الانحراف وانتهاك حرمات الناس لا تقل خطورة عن المقاطع التي يخرج علينا بها أي إرهابي يدعو إلى التفجير والتكفير وترويع الآمنين وانتهاك حرمات الناس، بل تزداد هذه الجرائم خطورة ما لو كانت تدعو للنمذجة والمحاكاة والتقليد، بل يعظم خطرها أكثر ما لو كانت موجهة للأطفال ومن هم دون سن 18، بل تتأصل فيها أركان الجريمة دون خلاف في القانون ما لو كانت الباعث الخفي على ارتكاب جرائم أخرى مصاحبة كالتحرش والاعتداء الجنسي أو حتى الإغواء والإفساد والمجاهرة بالفسق وإن تم برضا الطرفين. اليوم حسب مفوضية حقوق الإنسان كل طفل من 4 أطفال يتعرض للتحرش، والطفل كما قلنا هو من كان دون 18. 90% من حالات التحرش والاعتداء الجنسي من المعارف أو الأقارب. نسبة عالية من أسباب ارتكاب تلك الجرائم عائد لما يتم بثه من تحريض مباشر وغير مباشر ودعوات للفسق وارتكاب الرذيلة عبر المحتوى الإعلامي والإنترنت. حسب آخر إحصائية عالمية 65% من أطفال العالم تعرضوا للتحرش الجنسي، هذا المعلن. التحرش والاعتداء على صعيد النساء 50% وصل، صعيد الرجال اقترب من 5%. إذن فصانع المحتوى الإعلامي الهابط مسؤول مسؤولية قانونية مباشرة عما يقوم بنشره أو إنتاجه أو عرضه، كما يعد مخترقا لأهم 4 قوانين من قوانين حماية المجتمعات: قانون حقوق الإنسان، قانون حرية التعبير، قانون الذوق العام، وقانون النشر الإعلامي. وطالما احترف التهريج بهذا الشكل فلن يصلح معه إلا الردع على الجرائم التي ارتكبها. أولا وأعظمها تجريما وتحريما وبكل الأنظمة والقوانين في العالم كله جريمة الاعتداء على الأطفال وإيذائهم واستغلالهم من خلف الشاشات. أنت لا تستطيع منع الطفل عن المشاهدة مهما أوجدت من قيود شكلية ومهما كان هنالك من رقابة، والطفل بطبيعته أصلا مقلد ومحاكي لما يتأثر به في الغالب. إذن تعريضه أو التسبب في تعريضه لأي محتوى ماجن أو لا أخلاقي أو جنسي بشكل مباشر أو غير مباشر وبأي شكل من أشكال، مرئي، مكتوب، مسموع، يعد جريمة أصلية بحد ذاتها في القانون، وتزيد خطورة عندما ترتبط بجريمة أخرى مصاحبة كالاعتداء الجنسي والتحرش منه أو عليه. عقوبة هذه الجريمة طبعا لا تقل عن السجن والغرامة والأعمال الشاقة، ولربما تصل إلى حد الإخصاء الجراحي أو الكيميائي كما في بعض الدول مثل دولة التشيك. الجريمة الثانية جريمة الفعل الفاضح الضار المخل بالحياء، نسميها في القانون الجريمة المخلة بالشرف، وهي جريمة أصلية كذلك، والعقوبات فيها متفاوتة ما بين السجن والغرامة، غير أنها تحرم مرتكبها من الوظيفة أصلا وكافة الامتيازات وتذهب بما وجه في المجتمع. الجريمة الثالثة جريمة التحريض والدعوة لممارسة الرذيلة أو الفسق، لأن كما قلنا صانع المحتوى دائما يهدف إلى إرسال رسائل للمشاهد أو القارئ بأن هذه الممارسات نماذج يحتذى بها، وعقوبة هذه الجريمة في معظم القوانين لا تقل عن 3 سنوات. الجريمة الرابعة جريمة التحريض أو التسبب في وقوع جريمة تبعية مصاحبة ناتجة عن جريمة أصلية، مثل التي تقع في جريمة مثلية أو شذوذ جنسي تأثرا بدعوة كاتب لممارسة المثلية واعتبارها حقا من الحقوق. متى أثبتت جهة الضبط أو التحقيق أن السبب كان يعود لاعتناق الأخيرة مبادئ ذلك الكاتب فإنه يحق للقاضي جره لمنصة الاتهام وإشراكه بنفس الجريمة بتهمة التحريض أو التسبب في تلك الجريمة، ومثل ذلك أيضا التحرش والاغتصاب والاعتداء الجنسي وخلافه. الجريمة الخامسة الجريمة المعلوماتية أو السيبيرية، نقصد بها الجرائم الإلكترونية ويا كثرها اليوم الناتجة عن محتويات الميديا والسوشيال ميديا دون استثناء، وعقوباتها قد تصل في بعض الأنظمة إلى 10 سنوات، بالإضافة إلى ما يطالب به المتضرر من عقوبات خاصة أو تعويض مالي عن الضرر المادي أو المعنوي، غير الغرامات والحذف والمصادرة وغير ذلك مما يتلذذ ويستمتع به القانونيون والمحامون مشكورين. طيب،
إذن ما هو العمل تجاه هذه الظواهر الفاضحة والمتكررة؟ أنا ولية أمر طفل لاحظت تغير في سلوكه من خلال مراقبته، وجدته متابع ليوتيوبر مشهور مثلا يتفنن في الإيحاءات الجنسية أو يقوم بها أو بما جعل ذلك مؤثرا على ولدي. ماذا أفعل؟ هنا نقول أولا كل شخص صدر منه انتهاك لحريتك أو تعدى على حقوقك أو قناعاتك أو انتهك قيمك ومبادئك أيا كان ومن كان، فقد ألحق الأذية والضرر بك على كل الأحوال، وقد كفل لك القانون الاقتصاص منه بأن تقدم فيه بلاغ شكوى وتقدم المقطع الذي أساء لك به ولعائلتك وتقاضيه، لأن القاعدة أن الضرر يدفع بقدر الإمكان. الأمر الثاني، كل من وقع على أبنائه أو من حوله من القُصّر ضرر مباشر اعتبر في كل قوانين العالم جريمة إيذاء مباشر، وكل ما عليك فعله التوجه لأقرب مركز أمن أو مراكز حماية اجتماعية بالنسبة للأطفال القاصرين خصوصا، والإبلاغ. ويزداد الأمر مسؤولية في حال اكتشفت ارتكاب خطأ أو جريمة أخلاقية مصاحبة لذلك السلوك، فيجب الإفصاح وعدم السكوت وترك الجاني يفلت بفعلته، لأن القاعدة أن الضرر يزال والمعتدي ضامن ولو كان خلف أسوار الصين. وعلى جهات الضبط والتحقيق والجهات القضائية أن تكون الحصن المنيع لمكافحة تلك الجرائم واجتثاث جذورها قبلا. فإذا كانت الأنظمة والتشريعات تحارب الفساد الاقتصادي في هذه الفترة بجبال من العقوبات من جهة والدفع بارتقاء الوازع الأخلاقي من جهة أخرى، فمن باب أولى أن يشمل ذلك كافة مناحي الحياة كي لا يكون عمله مثل النفخ في قربة مقطوعة، لأن منظومة الأخلاق والقيم لا تتجزأ ولا تتشطر. وهي دعوة أيضا لكل مسؤول أن يبذل قصارى جهده في حماية المجتمع من الجرائم، سواء كانت على الصعيد المحلي أو الدولي. لا يعذر اليوم أحد بعدم قدرته على التعامل في مثل هذه الأمور. دخلنا العالم الرقمي، هنالك عشرات بل مئات القواعد البيانية والجمعيات والبعثات والمنظمات الدولية المتخصصة التي تلاحق مثل هؤلاء وتكافحهم، خصوصا بالتنسيق مع أجهزة الأمن المحلية. أخيرا، نصيحتي لكل صانع محتوى موجه للآخرين 3 كلمات فقط: حريتك الماجنة مارسها بين جدران بيتك كما تريد، لكن إذا بليتم فاستتروا. ثانيا، عندما يتعلق الأمر بالغير ألجم نفسك، لأنها مجاهرة بالفسق وهي جريمة في كل قوانين العالم وخصوصا الدول العربية. ثالثا، احذف كل محتوى هابط سابق، فمثل هذه الجرائم غالبا لا تسقط بالتقادم. إذن ماذا تقول قاعدة اليوم؟ حريتك تنتهي حيث تبدأ حرية الآخرين، لأن الحرية كما أسلفنا حق الفرد في أن يفعل ما لا يضر بالآخرين. أسعد بانتقاداتكم واقتراحاتكم من خلال التعليقات على هذا المقطع، والسلام عليكم.